السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير. اليوم رجعت معكم بفيديو جديد نوريكم البيجامات والجليلبات اللي وجدت العيد الاضحى. بالنسبة لهاد البيجامات هانتوما كتشوفوا هذه اللوين ديالها زوين حتى الخياطة جات زوينه، درت لها ال col carré كيف ما كتشوفوا، وفيها les plis في الصدر مع ال col مع العنق يعني، وفيها الكميمات جاو تا هما فيهم بحال الفرافر les plis، وفيهم داك الدونتيل، كيجيو زوينين وكيجيو راقيين. يعني بيجامه عصرية جات زوينة وعاطيه منظر زوين، حتى اللوينات فيهم زوينين. عندنا هنا هاد العباية، هادو اللي ولاو كيتلبسوا مع الكسيوات، كتجي فوق الكسيوه اولا فوق الشوميز والسروال. هاد العباية اللون مزوق بحال هكا، هادي ديال مولاتها بغات هاد اللون هذا. كتجي محلولة من القدام، درت لها ال col. كاين اللي كيديرهم بلا col، وكاين كل واحد على حسب الذوق ديالو. هذه السيدة بغاتها بال col وبغاتها بدوك الكميمات. انا غنوريهم لكم كيفاش تا هما فيهم دوك les poignées وكيتعقدوا بحال شكل الحزام. هانتوما فيهم ديك ال poignée في هذا وكتعقد، كتجي زوينة وشكيل عصري وجديد وراقي. نتمنى ينالوا اعجابكم. هانتوما قربت لكم شوية باش تشوفوا كيفاش كتجي في اللبسه. راه كتجي في اللبسه زوينة، كتجي راقية. عندنا هنا جلابه ديال الصلاة، هادو جلالب ديال الصلاة. هذا الشال، نحيد لكم الشال باش تشوفوا كي جات. عندها في الصدر كيجي الدونتيل، وفي الكمام كيجي الدونتيل ولاستيك، كيجي فيها منظر زوين وراقيه. حتى الصلاة نصاوبوا لها حاجة زوينة وراقيه. وفي ال blanc cassé التويب ديالها زوين حتى هي كتجي راقية. هي الحاجة ملي كتخيطيها على الذوق ديالك هذا كتجي حسن وكتجي حتى وافيه. ها الشال ديالها جا كبير ووافي، ماشي بحال اللي كيكونوا كيتباعوا طالعين. بالنسبة لهاد الثوب هنا، هاد الجلابه هذه اللي قدني فيها 3 مترو، خرجت منها شال كبير وخرجت منها الجلابه وافيه وعريضه وطويلة. بالنسبة ليا تبغي انا نوريكم الشال كيفاش كيبان، راه كبير الشال. شو انا درتو غير باش تشوفوا الشال قداش راه كبير. وتحت الجلابه راه جات وافيه، يعني لباسه كيف ما كنقولوا لباسه. هذه هي الجلابه ديالنا ديال الصلاة. اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، بغات تخيط شي حاجة مرحبا. حنا في المحمدية، السوق القرب في مدينة المحمدية قريب للجوطيه. هانتوما المهم هذه جليليبه ديالنا في المانكا ما بغاتش ترصى، سمحوا لي راني مروحة حتى الصوت ديالي كي منغنغ. عندنا هنا جليليبه عصرية، جلابه عصرية، الكميمات 3 كار، هانتوما كتشوفوا. وفي التحت فيها les plis والقب، ما فيها لا سفيفه لا والو، كتجي بحال الكسيوه جلابه وهي بحال الكسيوه. هانتوما كتشوفوا. اختاريت هاد اللوينات ديال الصيف، دابا بدا كيسخن الجو. هانتوما بالقب وب les plis من التحت، كتجي كلوش ب les plis، حتى هي كتجي في اللبسه زوينة وراقيه. نتمنى ينال اعجابكم هذا الفيديو اللي درت اليوم. ما تنساونيش من ال like ديالكم. هذه اللون في الاحمر. هانتوما غنوريكم كيفاش كتجي ديك العباية من الفوق، درتها فوق ديك الجلابه غير باش نبين لكم. كتجي بحال هكا، كتلبس مع الكسيوه ولا مع السروال والشوميز ولا بحال هكذا، كيعطيو منظر. هما اللي ولاو دابا كاينين في اللون عادي، كاين في لون simple. كاين هنا عندنا هاد الجلابه هادي في ال marron بالسفيفه والعقاد، السفيفه نص طوق، درت لها اللون في اللون، الكمام 3 كار. اغلب دابا الناس ولاو كيبغيو 3 كار على الصهد، الجو سخون. عفوا، هاد الفيديو راه شحال وانا باغا نمونطيه، ولكن كنت مريضه بزاف ما قدرتش نمونطيه. داكشي علاش راه كتسمعوني باقا كنكح، باقي صوتي منغنغ. درت لها الشوشه رويميه هكذا. جات جليليبه زوينة وعصريه وخفيفة، حتى الخف خفيفة، الثوب فيها جوهره. عندنا هنا بيجامه حتى هي تويب ديالها بارد وزوين، حتى اللوينات اللون فيه زوين. حتى هي درت لها ال col carré، يعني الطوق carré كيتسمى. وهذه العكس د الكمام الاخرين، هذه درت لها الدونطيل في الراس د الكمام، كمام عاديين مطلوقين والدونطيل. حتى هي جات زوينة، ما فيها لا les plis لا والو، هذه فصاله عادية ما داخلش فيها les plis، غير هي مولاتها راه شوية وافيه وعامره تبارك الله. جات هنا نبينهم لكم واضحين شوية في الكاميرا كيف ما كتشوفوا. ها هي قربت لكم الكاميرا باش واخا ما كتشدش كلشي كنبين لكم غير الخدمة كي دايرة والكميمات كي دايرين حتى هما. هذه هي الجلابه ديال عفوا بيجامه ديالنا، هي كي جات حتى اللون فيها زوين. هذه البيجامه الثانية انا قربتها لكم باش تبان لكم مزيان كيف كتشوفوا. ها الكميمات كي جاو هما اللي كنت نهضر عليهم، جاو فيهم حتى هما les plis بحال هكذا، شكيل عصري.